utile pour étudier les suites, limites et monotonie. نهايات والرتبة. Proposition. Toute suite réelle, croissant et majorée et converge vers sa borne supérieure. Toute suite croissant et majoré. Croissant et majoré. Converge vers quoi? Vers sa borne sup. Et tout de suite, décroissant et minoré. Converge vers sa borne inf. نشوفوا démonstration يا شباب. Soit un une suite croissant et majoré. عندنا هذه. Et pour epsilon, soit epsilon supérieur strict à 0. Petite شوية. L'ensemble I هو l'ensemble ديال المتتاليات. L'ensemble des suites. Tel que N appartient à N. Est une partie non vide. حيتاش N appartient à N. Partie non vide. Et majorée. أي partie من N خذ أي partie من N تلقاها مكبورة. Et majorée de R. شنو قلنا toute partie non vide et majorée شنو كدير؟ أدمي ان بون سيب. فوالا هي L. هاد L رمزوها هنايا بالسيب ديال I. هاد l'ensemble. Par définition de L. شنو قلنا على السيب؟ Le plus petit des majorants. Il existe واحد N0 appartient à N tel que UN0 اللي هي بحال تنقول لي X appartient à A. هاد UN0 appartient à U. UN0 أكبر من L moins إبسيلون. يعني UN0 راها غتكون أصغر من أو يساوي واحد L. يعني le plus petit des majorants L moins إبسيلون قلنا راه croissant. On aurait quel que soit N أكبر أو يساوي N0 يعني N tend vers plus l'infini. L moins إبسيلون أصغر قطعة هنايا خصها تكون UN0 ياك. UN0 أصغر من أو يساوي UN حيتاش هنا راه N0 إل إكزيستو هنايا كيل كو سوا N يعني يكون كبر منو أصغر من أو يساوي UN وكديرها مع السيب هي هذا التالي ديالها هو السيب كاع لا طارت يعني أصغر من أو تساوي L. وهاد L كيدير مع L بلس إبسيلون كبر منو قطعان. علاش كيديرو لنا الحماق كله باش يبينو لنا أن UN أونتخ L moins إبسيلون L بلس إبسيلون وحنا لقينا ان اونتر ال مو ابسيلون ال بلس ابسيلون. اش كيعني هذا؟ كيعني التالي ان اونتر ال مو ابسيلون ال بلس ابسيلون يعني ان لا فالور ابسولي دو ان موان ال اصغر من او يساوي ابسيلون يعني اصغر من بتيت شويه. يعني ان تتعني ليميت ان لوغس ان طون بلس لانفيني كتساوي ال. وهذا الشيء اللي بغينا نبينو. تو سويت غيال كرواسون اي ماجوري الليميت ديالها فين كتمشي للبورن سيب. هادشي اللي بينو. وميم si n est décroissant et minoré, on applique ce qui précède de la suite moins un qui est croissant et majoré. نعتبرو كاع ان باش نديمونطريو على تو سويت ديكرواسون اي مينوري كونفيرج فيغ سا بون سيب تطبقوا نفس الشيء. يمكن لكم تعتبروا ان موان ان كرواسون اي ماجوري الوغ ان تكون ديكرواسون اي مينوري. طبقوها وجاوبوني في التعليقات. Théorème de la limite monotone. Tout de suite réelle monotone. شنو هي monotone؟ راتبة croissant ou décroissant. UN. Admis une limite dans R bar. يعني بلس انفيني ولا موان لانفيني ولا شي عدد. أكثر تحديدا إلا كانت UN croissant. الليميت ديالها فين تمشي؟ تعيا ماطير تمشي سيب. UN décroissant. الليميت ديالها تعيا ماطير فين تمشي لانف. Démonstration. Supposons par exemple UN croissant. ومثلا إلا كانت عندنا UN décroissant. إلا كانت عندنا UN décroissant نمشيو نكونسيدير لا سويت موان UN حيت موان UN غتكون croissant إلا كانت UN décroissant. انتبهوا معايا. سي UN إي ماجوري نقراو الحالة ديال UN croissant ياك و ماجوري. شنو قلنا؟ tout suite croissant et majoré converge vers sa borne سيب. وهي اللي دارو هنايا ليميت اي ان غتمشي للسيب. اجي الا ما كانش عندنا ماجوري ماشي ماجوري سويت كرواسون اي نو ماجوري بالفاشا كرواسون اي نو ماجوري فصل بليس لانفيني. سي ان ني با ماجوري الوغ بور توت ريال ا اللي اكزيست واحد ان زيرو بارتيان ان هادي باش يعبروا على غاديه لانفيني بليس لانفيني تيل كو ان زيرو اكبر من ا غادا كيلكو سوا ا اكبر من ديما كون ديما كون فين هذا بليس لانفيني كوم اي ان اي كرواسون
on aurait ان أكبر أو يساوي ان 0 ان 0 il existe n quel que soit ان أكبر أو يساوي ان 0 أكبر من ا، حيت هنايا شنو كتعني غادا بليس لانفيني بوغ توت ان، ها هي كيل كو سوا، ها اللي قلت لكم ان كيل كو سوا ان أكبر من أو يساوي واحد ان 0، هذا راه محققة، راه هذه عندنا كيل كو سوا ان أكبر أو يساوي ان 0 يعني غادا لانفيني، يعني يو ان راه أكبر من أو يساوي يو ان 0. جميل. دونك لا ليميت دي ان بلس لانفيني يو ان كتساوي بلس لانفيني اللي هو سيب ديال يو ان، يعني في كلتا الحالتين تو دو سويت غيال مونوطون فين تمشي تو دو سويت غيال مونوطون ادمي اون ليميت دون اغ، ولا كانت يعني سويت كرواسون تمشي للسيب، كانت ديك كرواسون تمشي للانف. مفهوم الشباب؟ اكزومبل étudier la suite INX telle que étudier la suite INX égale x à la puissance n sur n factoriel où x appartient à r. إلا كانت عندنا x كتساوي 0، x كتساوي 0 هنا تكون غتمشي هنايا 0 ياك، وهنا يكون بليس لانفيني، واحد على بليس لانفيني هو 0، هاد الزيرو هو 0. هنا اصلا نشوفو ديمونستراسيون بلا ما تخرج. supposons de la suite que x différent de 0 x différent de 0 on un plus 1 sur x على un x، هذه هي ان، بغينا نخرجو ان بلس 1 اش خرجنا هي x على بويسونس n بلس 1 على n بلس 1 فاكتوريال، غتمشيو تقسموا هذه اللي خرجنا دابا n بلس 1 x على ان x، غتخرج لكم هي لا فالو ابسولي ديال x على n بلس 1، حيت شنو هو n بلس 1 فاكتوريال؟ هو n بلس 1 فوا n فاكتوريال، غتمشي لكم n فاكتوريال مع n فاكتوريال وغتولي عندنا x على بويسونس n بلس 1 و x على بويسونس n مع x على بويسونس n، غتمشي لكم x على بويسونس n و x على بويسونس n غتبقى x على بويسونس 1 هي لا فالو ابسولي دو x اللي خرجت لنا. دونك بوغ توت n اكبر قطعا من لا فالو ابسولي دو x on n اكبر قطعا من لا فالو ابسولي دو x ياك، قسم عليه على n وقسم هنا على n غتولي واحد، غتولي هنا لا فالو ابسولي دو x على n، ولا فالو ابسولي دو x على n اكبر قطعا من لا فالو ابسولي دو x على n بلس 1. علاش؟ حيتاش n اكبر من n، واحد على n اكبر من واحد على n بلس 1 في المقلوب، خرج لنا واحد اكبر من لا فالو ابسولي دو x على n بلس 1. هادشي اللي درنا يو ان بلس 1 دو x اصغر من يو ان. ماذا يعني؟ لا سويت يو ان كتكون ديكرواسون، هذا راه قريناه ديكرواسون يعني الحد، لا بغيتي تحسبها باش تبان لك، حسب مثلا اي 5 وحسب اي 6 تبان لك اي 6 صغر من اي 5، فهمتيني؟ دونك لا suite ان اي décroissant à partir d'un certain rho ياك، كوم الي مينوري باغ 0 بديت هي ما طير هاد السويت غتوصل للزيرو بوغ اكس مثلا كتساوي 0 كتساوي في لانفيني 0 ياك، مينوري باغ 0 الي كونفيرج، هي décroissant اي مينوري راه قلنا كونفيرج، قرينا ولا ما عاد باش تسويت décroissant اي مينوري كونفيرجون لواحد ال ليميت ديال يو ان اكس بلا فالو ابسولي، قلنا اي ان بلس 1 اكس على اي ان اكس كتساوي لا فالو ابسولي دو اكس على ان بلس 1. غنمشيو نديو هاد اي ان اكس لهاد الجهه غتولي هي اي ان اكس فوا لا فالو ابسولي دو اكس على ان بلس 1. غنمشيو للليميت، شنو غنلقاو؟ عندنا اي ان مشات لواحد ال ياك، اي ان بلس 1 فين تمشي حتى هي ال، جميع الحدود ديالها يمشيو نفس، حيت دابخ القاعده ديال ان الليميت اونيك غتمشي حتى هي ال. مزيان، هنايا الليميت هي ال وهنايا ال وهنايا شحال؟ واحد على لانفيني زيرو، يعني ال كتساوي ال فوا زيرو كتساوي زيرو، دونك كيكو سوا اكس ابارتيان ار ليميت اكس ابسونس ان على ان فاكتوريال كتساوي زيرو كيلكو سوا اكس، يعني كتساوي زيرو او كتخالف زيرو،